Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. كيف حالكم? Our today's lesson is اليوم أنا فرحانة. اليوم أنا فرحانة or اليوم أنا سعيدة. اليوم أنا سعيدة. Today I am happy. If you are female, you can say اليوم أنا فرحانة or اليوم أنا سعيدة. If you are male, you can say اليوم أنا فرحان أو اليوم أنا سعيد. اليوم أنا فرحان. اليوم أنا سعيد. اليوم today. أنا me. فرحان فرحانة happy. سعيد سعيدة happy. اليوم أنا فرحانة. اليوم أنا سعيدة. اليوم أنا فرحان. اليوم أنا سعيد. Today I am happy. مع السلامة. Arabic.